قبل ما توصل التمرة لطاولتك، قبل ما تذوق رب الدقلة، الحكاية تبدأ من هني، من قلب النخلة. من هني طلع، خرج وشق في شهر فيفري. هذا هو الذكار، من هني تبدأ الحياة. يمكن برشا ما يعرفوشي، ويمكن زاد برشا سمعوا بيه. من غيره ما فماش تمر، من غيره ما فماش سكر تمر. نقصوه، نشرخوه، نحضروه باش يقوم بأهم مهمة، موسم الذكار. الغبرة اللي تشوفوها ماهيش مجرد غبار، هو لقاح النخلة، هو سر الخصوبة والإثمار والجودة. تبدأ من هني، نشيحوه، نخزنوه حتى يحين وقت استعماله. والغبرة اللي تبقى برشا ناس تطلبها للعلاج، خاطرها غنية بالمغذيات، تقوي المناعة، وفما شكون يستعملوه كمحفز للإنجاب. هكا تبدأ الحكاية، من طلع النخيل، من تعب الفلاح، من عناية ايدين تعرف قيمة الأرض. كيف تاكل تمرة أو سكر تمر، الذكر للخير يبدأ من هني. كنتوا تعرفوا قيمة الذكار من قبل؟